والله اني احب الاسم هذا، احب نجمع حق تعز ناخذ علومك ان شاء الله. اخو شيخه ابوها ان شاء الله، ابوها لحياك الله. طيب وش احب؟ احطني احب اسمين لك من العيال واحب اسمين لك من البنات، راح تسمي فيهم بناتك او حتى لو ما كنت بتسمي تحب الاسماء هذه؟ شوف انا يمكن اسمي شيخه وفارع، الاكيد شيخه، الاكيد الاكيد الثاني ان شاء الله. حلو الاكيد. طيب عطني اسم غير فارع واسم غير شيخ، يعني واحد احب اسم بنت وولد عندك بنت. الاسم يعجبك مو عادي لو الشخص ما في شخص؟ عشان الاسم صعب والله اني اسم بنتك واسم ولد ولدي يسمي اخواني اربعة الله يجزاه، ولدي انتهيت من امي بس لا تعطيني على فلان وعلى فلان. يقول عطني اسمين، اسمين انت تحبهم، تحب الاسم هذا، لو سمعته تحس انه اسم راقي فخم جميل جدا، كل ما تعنيه الكلمه من كلمه. انا احب الاسامي اللي ذات معنى. حلو. اسم سلطان. حلو. نايف. نايف، نواف، اسامي حلوه. اعطني السؤال الجاي. انا احب، انا بعلمك باقي. يلا هلا. لا لا لا، سامي عندي اربع سامي. لا ابي اثنين. ابعلمك اربع. ابي اثنين، ابي اثنين، ابي تجمع لي اخويا وعيال عمي. لا اربع بنات، بنات بنات. يا لا ابي بنتين. اربع، اعطني ثلاث. طيب ثلاث. يلا ثلاث. امينه. امينه. واميره. اميره. بس عليكم بالخير يا اخواتي، الله يسعدهم ان شاء الله. باقي جود، الله يسعدك. استريح استريح. يعني بتسمي بلادك كذا يعني؟ ان شاء الله. الله يوفقك. انت ما تعرف حتى متسابقات، ما تعرف تدخل فيها متسابقات؟ اوكي. متسابقات حلاح القومي على 10. انا على 10 سراويل. انا الاسماء اللي احبها موضي. لا ابي اللي بتسميها. اللي بسميهم. شوف خلنا من اسماء الام وذا. بعلمك انا اول شيء بسميهم. ابي اسم تحبها انت. حلو. اول شيء اول ولد بسميه عيد، واول بنت موضي. حلوين انت. هنا حلوين هنا احنا عشان بس انت تقول الاسماء اللي تحبها يعني غير الاسماء هذه. فهد. بيض الله وجهك. فهد عشان جدي الله يرحمه كان يحب اسم فهد جدي، كان يجيب لدرجة انه كان بيسميني على الملك فهد. الملك فهد. انا ابوي سماه على الملك فهد. طيب يلا اسمع. اسمع انا ترى كنت شو مستعجل؟ لا يا اخي انا ما ابي اسمع ابوي وامي ونسمي خالتي جدتي. يا اخي كيف انا كيف؟ سمعتم من السنين. ادري انه كيفكم بس انا نبغى نطلع خارج سياق الموضوع. اسمع خلاص اسمع اسمع. لا لا اسمع. لا دوب جديد امي تو مفصلت لي. يلا خلي لي والله مرسلت لي. اسمع امك رسلت عاد الرجل. اسمع يا ولد. اسمع يا ولد. شلون تعرق الحاله يا ولد؟ انا اليوم سلمت علينا والله يا ولد. من منهم؟ اقول هذا ولد امك سلمت عليك. يا ولد فيها سلمت عليها. امك سلمت عليها. انت سلمت على امك. علاوي احنا لساني اليوم راح اغلط. اسمع سلمت على ام مصلط. مالكم ام مصلط طلبتني شخصيا. انا ما طلبتنا انا وزايد. طلبت هي انا وزايد. ما والله مالك مالك. لا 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 امها طلبت عبد الله روقي الحاله بس ما طلبته والله. والله العظيم انا طالبته. يا الخساره يا الدنبوش. الصدر والصدر بقدر. انا من اول بروح اسلم على اهلك الحين. انت تطلب لي ورع. انا مشكلتي تطلب شاورما. انت تطلب ما اعرف والله ما اعرف. يا التقليد.